اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. موقع الشجرة المباركة التي استظل بظلها رسول الله صلى الله عليه وسلم بين منطقة الصفاوي والأزرق، صحراء قاحلة زي ما انتم شايفين، ما فيها غير أحجار، بس في الشجرة هذه سبحان الله خضراء بعدين ما هي ناشفة ما شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد.